جديد انا بالنسبة لي كيبان مؤلم، ولكن نتمنى من الله تعالى بقوة الله عز وجل انه يدير واحد المخرج لهذه القضية هذه. المشكل او الجديد اللي كاين هو انه دابا حنا في الملف القاصر، هذا القاصر هذا اللي متابع جنائيا بتستر عن جريمة وادعاءات كاذبه. حنا سيدي قاضي التحقيق المحترم زول الجريمة او الجناية وحالو على المحمدية زعما الاختصاص، لان جنحه يعني جنح القضيه، جنحها. مشى السيد تحاكم المحمدية وقاضي التحقيق لم يشعرني بشيء ولا اشعار واحد، وهذا خرق سافر في القانون، خرق سافر في القانون انني انا ما نتشعرش، انا الضحية، انا هذه القضية كلها انا هي الكل في الكل فيها، باش انا نتحربل وندربل وندوز دماغ الكرام. لا، القاصر سيتابع، ولا ما كانش الى ما تابعش باستئنافين كاين نقد. انا مستعدة، انا ما عندي حتى شغل. الطلب ديالي هو انه لا بغيت الراي العام يعرف على انني تمارس عليا حرمان من فرص التقاضي، فرصة ديال التقاضي، حقي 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 يا عباد الله، لان بداك القاصر غادي نزيدو نعرفوا شحال من حاجة. حنا بغيناهم يواجهوهم، هما ما تواجهوش، ما كتبتش كاع باش يتواجهوا. علاه السلطات ما عندهاش تقول الامكانية ديالها الخاصة بها باش يتواجهوا؟ هذه داخله في محاكمة، كيفاش ما يتواجهوش؟ هو شكون هو باش ما يجيش؟ شكون قال له عقلو؟ واخا نقولوا قانونيا اي لا بغا يجي ما يجيش، ولكن باش ما يتواجهوا حنا لاش جبتيو هادوك دابا؟ هادوك لاش جاو؟ لاش جاو؟ ومني جاو ما صابوش القاصر، علاش غنسولوهم كاع اصلا؟ حنا بغينا المواجهة، ما هما غادي يقولوا اللي بغاو، هما غيقولوا اللي بغاو، ما كيوجدوا كيفقشوا كيحلموا. اذا في هاد الساعة هادي القاصر ما جاش، لان هو ما باغيش يتواجه معاه، لان المواجهة حنا ما طلبناش المواجهة من فراغ، حنا طلبنا مواجهة عندها تاثير ايجابي على القضية، تاثير ايجابي على القضية، وفيها فدية لذاك الفرصة ديال التقاضي اللي تحرمت منها، وما دابا نداركها يا عباد الله، ما عطاونيش هاد الحق. 18 عام وانا نجري وفي الاخر ما ناخذش هاد الحق، نتحرم منه بالتقاضي ابتدائي ونتحرم منه في الاستئناف. كيف كدرتيو ليها؟ راه ماشي معقول هادشي، راه ماشي معقول، ماشي ظلم وتظلم وظلم الكحل، ما يمكنش القاصر يفلت منها، ولا فلت منها دابا ما غيفلتش منها في النقد. المطلب ديالي هو ان قاضي الموضوع الله يجازيه بخير، انا جيت لعنده ما صبتوش، قاضي الموضوع الله يجازيه بخير يشوف من حال هذاك المرحوم، داك الولد يحسبه ولده، ماشي حيت مات صافي، راه الا كان هو مات راه باه تبعو، راه مو تشردت، راه خوتو تشردو، راه تمحنا، هذه راها جريمة. باغيين المواجهة، المواجهة ما نتحرمش منها، ما يبغيها لا ربي ولا عبدو. اذا انا كنترجى كنتوسل من بعد سيدي ربي اللي غادي يقول لها ان شاء الله كن فيكون، ولا دارها ربي مرحبا. انا كندير اللي عليا، انا بغيت نعس مرتاحة من جهة ولدي، بغيت نعس مرتاحة. كنطلب من سيد القاضي انه كنلتمس له غير يأجل واحد شوية، غير ما يكون المرافعه والمناقشه وكل شيء يكون عباد الله، تكون محاكمة عادلة، ماشي بقينا بالسنين وحنا كنتسناو في الاخر قاصر ما جاش، جيبوا المصرحين اهضروا معاهم، دخلوا المداوله، المداوله يدخل مداولة فيها يكون فيها يقدر يكون مزيان يقدر يكون عيان، ماشي مداولة ça veut dire c'est fini. راه السادة الطابور حطت واحد المذكرة توضيحيه comme quoi كلشي هضرت عليه، عطاتها السيد القاضي في اول بداية الجلسة. اذا السيد القاضي الله يجازيه بخير ويرحم ليه الوالدين ويخلي له وليداته، يشوف من حال هذيك هاد من هذاك مات الله يرحمه، من حال هذه الاسره.